صباح الخير عليكم. دايرين وليداتي؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ نتوما بخير؟ احنا تنشوفوا فيا خالتكم مزاويه كتعجن باش نخبز في الفران تاع العواد. الدراري انا سيره ندير في الخميره البلديه درتها هنا، هي غنديرها باللبن كما كتشوفوا. نخمرها باللبن باش نحطها في الشيدات باش تاني تخمر خطره اخرى نخبزوا بها ونخبز في الفران تاع العواد. وبقاو معانا في الفيديو تنخرج نخبز بالعواد ونعطي الدجاج ينقب ونرطب ليه الخبز. وبقاو معانا في الفيديو تتشوفوا كل شيء. ومنين نخبزوا ثاني في العواد غادي تشوفوا معانا شويه طلع ثاني. منين نفرغ من هادشي غندير المقادير ديال ثلاث شطه نوريه لكم باش ثاني نديروا للدراري ميقات ديك 9:30 ولا 10 ياكلوا. بقاو معانا في الفيديو، الله يرضي عليكم. نتوما كيف كتشوفوا دابا انا عجنتها غنديروها في واحد السوبيره باش تخمر بحال هكا تفقع باش تشد الخميره مزيان وكتعاود تعطي الريحه زوينه. وما ديروش عليهم ديروش نقل الصواب. راني كنهضر معكم ودايره القرنفل في فمي على ود تيليق المعده، تيليق بزاف الحوايج كل على الريق. باقي ما فاطراش. ها هو تشوف القرنفل دايره في فمي. تنديرو ديما على الجوع مزيان للمعده. كما كتشوفوا انا دابا حملت الخميره هنا البلديه وغنحيدها من هنا ونديرها في واحد السويبيره صغيره ونخزنها في الطار تاع الطحين باش ملي تخمر نعاودو نديرو منها تاني هنايا في العجينه. كما كتشوفوا تبعوا معنا الفيديو ملي غادي نقرصو ملي غادي نخبزو في العواد برا ونخرج تاني نقب الدجاج ونخرج العيجات وندير لكم المقادير ديال فتات الشطبه. بقاو معانا. كما كتشوفوا انا كنقب الدجاج نعطيو ياكل مسكين هكذا. نوريكم العشوشه تاع الدجاج باش كيبات الدجاج فين كيبات. وين داير الدجاج شي فريخات في الشجنه. ذاتي كنت ما درتش لها القنبه والحصان ما تخلينيش نحلبها ياك باقا ضروبه كتركل. توفيت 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 شتوني كي ما درت ليها لو كون ما درتش ليها بحالكم ما تخلينيش نحلبها. العصا والشمال وبزز باش تحلب منها. الا بغيتي تحلب الدراري هاد البقره اللي عمر شي بقره ولا تعقل بحالكم عينا هاد نديرو وليداتي. هذا هو كما كتشوفوا. خاصني دابا انا حلفت خاصني نحيد ليها الشمال نزيد ليها ولدها باش يرضعها. نحيد العصا من حداها باش متبقاش مقلقاها. غنحليب كما كتشوفوا غنزيد ليها ولدها يرضعها.
انا نعطيه يتبع. نعطيني هذو اللي كيتزاوفوا تاهم معايا. منجل باش نقطع القنبه باش نعطي البقره تسمر ما كتشوفوا. دور دور غادي نرجع نمشى. وهذه هي الحياة، الا ما تعذبتيش ولا ما درتيش هكا. هانتوما كيما كتشوفوا نديروا الرميان تاع الخبز. هانتوما امكم مزاريه الخبز باش ما يتنفخش. كما كتشوفوا مدرمي. كما كتشوفوا شويه فيه تماره. ولله الحمد لله، الحاجه اللي ما تعذبتي عليها ما ديرها. شوفوا الوليدات، هذه هي خاصني نديرها هنا. تجي هنا شوفوا كيما جبدناه. انتما تشوفوا متبعين معانا هذا كيما شفتوه. حنا رميناه وجبدناه، ها هو ضربناه عليه هذا. انتما شاهيناكم في الخبز. ها هو شفتونا وبقيتي غادي نحشو غادي نحشو البكيره الربيع. راكبين الكارو غادي نحشو الربيع. كما تشوفوا حنا راكبين على الكارو.
غادي نجيبو البطراق الدجاج. السلام عليكم المتابعين ديالنا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مع الصحيحه. حنا جينا كيما كتشوفوا كنحشوا نحشوا البهايم هاد الربيع فواحد البلاصه كما كتشوفوا فينا. حنا كنحشوا هاد الربيع نايض تبارك الله فواحد البلاصه ما كيدخلوش ليها البهايم. كنشوفوا هنا التماره عريانين. ايوا نكون مزابيه كتحش البهايم يعني لينا حشينا فيها مويه تبرد قاعده. واش غنديرو؟ هذا هو حال الدنيا. كما كتعرفوا المتابعين ديالنا، عمرنا الكارو دابا ربيع، غنمشيو للبهايم عطيونا ديك الجزيره اللي ولدت شفتوها. راكم نشوفوا الكارو عندنا. ايوا هذه محينزه، هي حتى هي كنديروها على هاد مرض الزكام وهادشي تصلح ليه. نوريكم الوصفه ديالها، كتكون مع الشيح والكاليتوس والحار. تسناو الفيديو ديال هاد المحينزه اللي غنوريه لكم، نحكي لكم واش كطلع. كما كتشوفوا هذا هو فتات شطبه. انا غليت الماء هنا، هذا الربيع ديال العطريه، هذا البزار، هذه التحميره، السكينجبير، هذا العرق الصفر، هذه الملحه، هذا العشوب راس الحانوت، هذا العدس، هذه فلفله حاره، هذه الحلبه، هذا الفول، هذه مطيشه محكوكه، هذه البصله، هذه الثومه، تشوفوا درنا الثوم وزيت العود هما الاخرين كما كتشوفوا. هو هذا هو فتات الشطبه، ها هو دابا كلشي جمعنا هنا مع الردو او معانا تنكسكسو ونفكو بالزيت اللي سيور وندورو بحال كدوري الحريره وصافي، وكيجي زوين. نديروه بالحليب. انا بديت نكسكسو دابا، ها هو كيتكسكس، ها هو نكسكسوه نردوه الفور. كتشوفوا نتوما وليداتي المتابعين ديالنا، تبعوا معنا ولاحظوا، شوفوا تبعونا حتى لاخر فيديو.
نتوما كيما تشوفوا هانتوما المتابعين ديالنا، نتوما كتشوفوا هنا كيفاش نديرو ليه. كنفتلوه بحال كتفتل الطعام، وينيني هو كيجي غليظ، كيجي غليظ. ومنين يفور في الكسكاس كنفكو بزيت ليسيور وكيدور بحال كدوري الحريره. ملي غادي ثاني نطيبو راه حنا غادي نتبعو معاكم الفيديو. وراه كيجي بالقمح ماشي تاع الحانوت، كديريه بالقمح تاع البلاد باش كيجي بنين وزوين. درتيه بالعادي ما يجي زوين، كيجي كتنضغيه بحال هذا لا كيجي داير ديال البنين ديال القمح وبنين بحال هكا داير زوين، كيجي شهوه منه غزال. ما كتشوفوا هو دابا طلع فيه الفار، خصنا نعاودوه بالزيت ليسيور. هاو شوف هذه المعاد ما تجيش انا. هو دابا طاب وجد حتى الشطبه، هو درنا ليه الحليب كما كتشوفوا. ها هو وجد، ها شفتوا، ها نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ها هو دابا وجد فتات الشطبه كما شفتوا، حنا وجدناه. نتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ديروا لينا ابوني وديروا لنا لايك، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.